نعم ممتاز ممتاز ممتاز. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. نعم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. أحسنت والله جميل. أحسنت حياك الله. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك. الله يصلح حالك. كفيت ووفيت. جزاكم الله. لا تبديل لكلمات الله لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزن